السلام عليكم خوت، كيصبحتوا في امان الله. كما وعدناكم فيديو جديد في القريعه باش تعرفوا على الاثمنه ديال الطيور، جميع الطيور كامله. بسم الله على بركه الله. راه نفيلموا لك هذاك الهزار والدين. الهزار الخوت اللي ما كيعرفش الهزار هذا هو الهزار. اللهم بارك. تبارك الله. شحال خالي هذا؟ 400 درهم. الناس عشاقين ديال الهزار، هذا هو الهزار. اللهم بارك. الله يسهل لك خويا. بسم الله. ندرقوا مع الشمس. اللهم بارك. تبارك الله. شحال اخويا بخير؟ خويا 140 درهم. كيبان لي الطير على خوه هنايا كلهم طيور، ما كاينش النتوى. طيورهم مزولين اخوتي وقدام. 140 درهم. اللهم بارك. ديال القرع ما يموتش لك اخويا. المرقد راه زوين. اش مرقد اخويا؟ كاين ديال الصحراء وكاين ديال الميدلت. تبارك الله. ميدلت وكاينه الصحراء الخوت هنايا، ولكن راه مزونه كلها كتاكل الزوان. راه مفرش لي هو الزوان، راه ربما ماشي. الله يسهل عليك خويا والله يعاونك. الله يحفظك. مرحبا. تعطي النمره ديالك؟ مرحبا. قول النمره ديالك خويا. 06 06 67 67 22 22 63 63 72. 72. اللي بغى شي حاجه راه يدوز للسباته. مرحبا سباته. مرحبا خويا. الله يعاونكم. ها واحد الحديحي. بسم الله. شحال هذا خالي الحداد؟ هذا 300 درهم. شحال عنده؟ عنده عام دابا القرع ديال داك. هذا قرع ديال داك العام الخوت. واحد القرية اخر حتى هو في القبس. هذا شحال حتى هو خالي؟ 200 درهم. هذا 200 درهم. شهرين فقط. شهرين. اللهم بارك. كيضرب. اللهم بارك. اللهم يسهل. الله يسهل عليكم الله اخوتي. يبارك فيك. الله يسهل عليكم. ها الكنار عاوتاني اخوت الوينات. اللهم بارك. شحال هاد الكنار خالي؟ وصاحبنا الكنار شحال داير؟ ما كيسمعش، هو ما كيسمعش. هو اللي مولا. اللي بغاو يعطيونا باش ما بغاو. تعاود مع الناس ماشي مشكل. قال لك الدنيا هانيه. الله يسهل عليكم. الله يعاونكم. الله يستر لكم. الله يحفظكم. جاي الناس. لا لا سير ها هو راه جاي يسير السير. اللهم بارك. شحال يا ولد عمي؟ 150. 150 درهم. قدام هادو كيبانوا لي كيضربوا الزوان هادو. قدام قبل العيد. ديال قبل العيد هادو. اللهم يسر. داو يسوسوا كاع. اللهم بارك اخوتي. اللي خصو شي لعيبه مرحبا. تعطي الخوت النمره. مرحبا. قول النمره ديالك اللي خصو شي لعيبه. 06 06 الخوت 70 70 66 66 95 95 94. 94. اللهم بارك. اللي خصو شي لعيبه قديمه الخوت ها هما قرع قدام ومزونين وبداو كيسوسوا. الله يسهل عليك المرضي. الله يعاونك. الله يحفظك. الله يحفظك. دابا الكنار اخوتي تيبراندو الوينات زوينين هنايا. اللهم بارك. شحال خالي الخير؟ 120 درهم. كنار راه طايح هاد السيمانه الخوت. مقنين طالعه في الثمن. انا خوت عشاقي الكنار. اللهم بارك. انا المالي على اللي كتسولوني على الحمام. الحمام اخوتي شنو هي برات ديالها هادو اخويا؟ الهويط هذا تبارك الله. شنو هو؟ شنو هبط ديال الهويط هذا؟ تبارك الله. اللهم بارك الخوت. على اللي كتسولوني على الحمام. الحمام الخوت هذا شنو هو خويا؟ ديالاش؟ ديال الهويط تا هو. ديال البغويط. 150 درهم. 950 درهم الخوت. وهذه نتوى. هذه نتوى. اللهم بارك. كتبان لي هي 100 درهم نتوى. شنبوره باقا صغيره تبارك الله. هذه شنبوره كيقول لكم الاخ حميمي. تبارك الله اخي. عبد العالي سي عبد العالي مشرفين. هذوك. هذه نتي اخرى عاوتاني الخوت. الهويط الكب. اللهم بارك. اللهم يسر اخاك. وهذو نتوى كرتهم. اللهم بارك. اللهم يسر. 150 درهم. 150 درهم الحميميه عشاقي الحمام.
هذا شنو هما خالي؟ ديال الطوسي هذا. انا خو سليمان عزيز عليك الطوسي، ها الطوسي. ها الطوسي اخويا. 200 درهم الجوج هذا. 200 درهم الجويجه خالي، انا عاوتاني اللوينات. شوف اللوينات ديالهم. مرحبا مرحبا خويا عبد العالي، مرحبا. ممكن تعطينا النمره ديالك الا خصك شي حاجه يتواصل معاك؟ مرحبا، قول النمره ديالك سي عبد العالي. 45 60 81 06 45 45 60 60 81. عبد العالي مولوع حتى هو. كدير شي مطالقات عبد العالي خويا؟ كدير مطالق؟ كنديروا نطاق. حنا جمعيه نجم السلام السالمي في حد السوالم. حد السوالم مشرفين جمعيه. حد السوالم مرحبا بكم في الولاعه في اي حاجه. مرحبا خويا السي عبد العالي. الناس كولورا. انا خوتي عشاقين جاكوبين. الجاكوبين عاوتاني الخوت، ها هو. اللهم بارك، اللهم بارك. داير 400 درهم هاد الجويجه والجويجه اللي تحت منها هاي. اللهم يسر. شوفوا السلاله زوينه. السلاله زوينه كيقول لكم هاد جميع العشاق. المالي مرحبا بهم اللي بغاو شي حاجه مرحبا من اتى الزيت. مرحبا، يتصلوا باخ عبد العالي في حد السوالم. مرحبا الخوت، مرحبا. الله يكبر بك البلاد. والله ما تقام بالتشينا غنمشي مرحبا خويا، الله يسر لك. انا خوتي، انا صحاب بيروس، عشاق البيروس. شحال خالي هنايا الحبه هادو؟ الحبه كله ثمانية سبان قال لك خويا داير 100 درهم. كاين الفول بادي تا هو داير 100 درهم. 100 درهم. ماشي واش الدور. كاين هذاك البيون عين حمراء. عين حمراء. الله يسهل عليك، الله يسهل عليك. الحمام راه كيبرصونا على الحمام اخويا. الله يعاون شويه ديال الخير. شويجه ديال المخلطات. والله ما تندم عليهم اخويا. هذا كاين اثر هذيك وشويجه ثاني تنقول فيها 200. جويجه كيقول 200 درهم الخوت. هذا البيض ديالها هو الخوت، ها هو راه مبيضه. تشوفني مره اخرى والله شي غترحمني الوالدين. والله ترحمني. انا مرحبا مرحبا. يصدعونا على الحمام. هذاك الفروش واحد والله لا دار الفروش. دابا انت كتسمي 4 درهم مرحبا. ها واحد الاخ معكم حميمي. السلام عليكم. مولوع. مشاهدين بخير، كلشي بخير. حمام ديال المسافه، اللهم بارك. دم نقي، دم البرتغال. مرحبا بكم عندنا في سوق القريعه، كيعمر بالسبت والحد. فينا مالي. مرحبا الخوت. عشاقي الحمامه اللي كتسولوا على الحمامه، واحد الاخ مولوع معكم هنا غيفيدكم شويه ويفيدنا حتى حنا. مرحبا. عطينا خونا هنا شنو هذا الطوسي هذا؟ النوع كيقول لي الطوسي تبارك الله كله زراني، مواصفات، عنده الطابيه مقندي ومشربل. اللهم بارك، تبارك الله. اللهم يسر. اوريجينال. هذا الطوسي دوريجي شحال الثمن ديالو؟ 150 درهم. 150 درهم. مرحبا. غتخلي النمره ديالك الخوت اللي بغى شي حاجه يتصل بك صاحبي. مرحبا خويا. 06 93 13 35 45. 06 93 13 35 45. مرحبا بكم الخوت. سباته هو الدار. مرحبا. سمي الاخ؟ اسم مصطفى الحداوي. عند مصطفى الحداوي. الناس ديال سباته. مرحبا. قراب لينا. هادو شنو هما اخي؟ هنا ورينا هادو شنو هما خوك راه فريقي. هادو وليدات ديال الفري. هادو وليدات ديال الفوق. سابس هادو يولي الفوق. مرحبا. باشا لا بيت سريع الشجار. الله يحفظك. هادو فوا هادو زويج ولا 10 هنا. هادو الفوا الحر هذا. مرحبا. سير تفضلوا ويجور هادو مرحبا. هادو الفوا الناس مصدعين على الحمامه بابا. مرحبا خوت، تصور مع راسك وتفضلوا مرحبا بك. الله ما يكبر. تشاورني. لا نتشاوروا خالي. انا شوف واحد القضيه باغيه تصور ودير تعليق ديالك توكل على الله الله. يبارك فيك، الله يسر لك. هذا الطوسي ياك اخالي. هذا هذاك الطوسي وهذوك الميساجير. الميساجير شحال دايرين؟ الميساجير 12000 فرنك تواصل 3000. اللهم وليدات. بارك. هادو وليدات. وهنا شنو هو خالي هذا؟ هنا تما كاين الرومي، كاين المخالط، كاين البويزور مخلطه. اللهم يسر لك اخالي، الله يسهل عليك، الله يعاونك. انا جيت عند صاحبي. انا شنو هو هادشي صاحبي؟ هذا الفوا الحر هذا ديال المطلق. هذا الفوا الحر. اللهم يسر، اللهم يسهل. الله يسهل عليكم الخوت، الله يعاونكم، الله يعاونكم الخوت، الله يسر لكم، الله يحفظكم.
انا خوتي عاوتاني اللهم بارك. البسات عاوتاني الشاقي الميسو الميسو. واحد الطوير اخر تا هو. شحال هذا صاحبي؟ هذا 1000 درهم خالي اللهم بارك. شحال عنده؟ عنده عامين ودانية حرة كيقول مولاي. واحد الحداد تا هو هبيلة اللهم بارك. شحال هذاك حداد؟ هذا ما باغيش يبيعو عزيز عليه. الله يسهل. هذا المراكشي شحال هذا؟ 1200 اخوتي. شحال عنده؟ 3 سنين اللهم بارك اللهم يسر. الله يسهل عليك المرضي. ديما انا للطيور وغنطلع عندك اخويا مرحبا. ها القورع اخوتي عاوتاني ها القورع تالينا هادو اخويا 80 درهم. هادو 80 درهم انتيوات 1000 ريال. كاينين ولاد السته. واش من مرقد اخويا هادو؟ خويا المرقد ديال تازه ان شاء الله. هذا تاز اخوتي الشاقر القورع اللي بغى يحفظ. داك التسيباط اللي جبتي لي قولي فينا. هو التسيباط باقي راه هو كيحل فمو هو هذا التسيباط هذا. لا اللي كان كيهضر قبيله الله يسهل عليك المرضي والله يحفظك. انتم كما سمعتوا اخوتي يا سليمان الصغيور مريح طالع عليه الدم هو كاعي. انا اخوتي واحد الشطير تا هو اللهم بارك. شحال الجدار اصاحبي؟ هذا 300. اخر شيء وهاد القورع هادو ورا 2400. اللهم بارك اخوتي. طويرات زوينين ونقيين اللهم يسر. صاحبنا وحبيبنا اسمح لينا وصافي الله يحفظك. بسم الله اللهم بارك. انا اخوتي هنا كيبان لي اخوتي هالمليح وكضرب الزوان. الشهاده لا صحيبي. هذا عنده طويرات ملاح. شحال خالي هنا؟ 120 اصحابي. 120 درهم طويرات نقيين وزوينين. الا خصو شي حاجه مرحبا. هذا راه مغطيهم كاع هاد الاخ هذا على الشمس ولكن حيدنا ليه اللعيبه باش نصوروا لكم تشوفوا. مرحبا خويا. لو بغيت تعطي شي واحد النمره يتصل بك في شي حاجه لا سد الله يسهل عليك. حموده صور راسك وهضر راسك. مرحبا خويا حموده مرحبا الله يحفظك. قول لنا الاثمنه ديال هاد القورع اللهم بارك. 80 درهم 80 درهم. هادو 80 درهم اخاي. واحد الثمن اخويا راه طاح شويه والقرع موجود راه 80 درهم. اخواني عارفوا الثمن واخا كيقولوا لهم 100 درهم 120 المهم راه 80 درهم نبيعوا لهم. هي البيع اخويا 80 اللهم يسر. وهاد البركه اللي هنا هذوك اخويا 100 درهم الجدوره. كيبانوا لي الجدوره دابا ديال التربيه دابا هاديه وقيتتهم في الصراحه 100 الخوت. درهم اخويا هذو. الجدوره 100 درهم اللي بغى يربي. مرحبا مرحبا. 30 درهم. الله يسهل عليك خويا الله يحفظك الله يستر لك خويا الله يحفظك الله يعاونكم. هذه مقطع.